البلديه، نلقى امال موجودة هي ولدها غاديك. مشيت وصورت لهم، ما خليت ما عملت. هاو على عيونهم. هذه الصاله، هذه الصاله تحمل كاميونه 20 يوم في القصاب وتوفى. انا نقول كل مسؤول في البلدية وكل حق راجلي واحد، حسبي الله ونعم الوكيل فيكم. عسلامة مدام، كيفاش حكايتكم؟ حكايتنا هاك تشوفي، مشيت للبلدية نلقى امال موجودة هي ولدها غاديك. مشيت وصورت لهم، ما خليت ما عملت، ما صورونيش، ما عملوا لي حتى شيء. ها هذه نتاع صغار، على الواحد ما يفرحش ما ها على عيونه. هذه الصاله، هذه الصاله والشباك ها هو في النفق. ريتو الشباك، الكلام الزايد الكل نسمعو غاديك. وانت عندك زوز بنات؟ وعندي زوز بنات وهذيك. وانت راجلك مات؟ راجلي اي راجلي مات في الانتخابات نتاع البلدية نتاع سعاد عبد الرحيم. كيف مات غادي؟ كيف مات؟ طاح من الكاميونه، 20 يوم في القصاب وتوفى. ما عملوا لي حتى شيء، ريت شكيت. هاي البيت الاخر، هاي البيت الاخر، هاي المغاغير نتاع البلدية اللي حطوني لهنايا في نفق. ها ها حطوني في نفق يا اختي. لا تلقي كيفاش، لا تدخلي glace كالعباد، لا ما تعملي حتى شيء. هام زوز بنات ما تعملي في حياتك حتى شيء. علاش عملت لهم؟ حق راجلي في كرومتهم 30 سنة في ال bâtiment وليه، ومشيت لهم. هاي تسمع فيا، مشيت لهم وقدموا لي ورقة جماعة ال bâtiment. قلت لها خليني نخدم، ما ترسمنيش، خليني نخدم على بناويتي. ما حتى مع جماعة الحضارة نخدم. قلت لها ما قبلتنيش، قالت لي لا انا نخدم في الملاوي في ستروتا. زوز بنات باش تعملي لي البلدية؟ لا لا ال mandat نتاعو واش باش تعملي لي بالله؟ مش تعملي لي حتى. مش انا نقول كل مسؤول في البلدية وكل حق راجلي واحد، حسبي الله ونعم الوكيل فيكم. بناتي ياخذوا حقهم منهم، هذاك ما نقول. اللي حطيتوني في نفق، فيه نسمع في كلام الزيد، نسمع ما شفت فيه العجب. حطتني في موقع لا يوريك مكروه، ودوسيه غادي. بدلوا لي الدار من هنايا، راكم حطيتوني في جهنم، راني يوم حاكم الحاكمين نطلبكم بدين ربي على جال حق راجلي. 10 في باب العسل و30 سنة في ال bâtiment. عليه حرام عليهم، والله حرام عليهم. هذاك ما نقول، ما تدومش راهي الكراسي، راهي ما تدومش الكراسي. كان دامت راهي دامت للزير، راهي دامت للباجي، راهي ما تدوملكمش. راكم تطلعوا منها، راعوا لصغاركم، نقول لهم راعوا لصغاركم. خمموا في الوضع نتاع في البلاصة اللي حطيتونا فيه، ماهوش بلاصة ضاي. كان الواحد ساكن في الشارع خير.